السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي محمد امين العماري، رقم البطاقة ديالي CD 28 17 49. اللي غادي يشوف الفيديو كامل يشوفو، اللي ما غاديش يشوفو ça sert à rien باش ي commenter على الخاوي قبل ما يقرا الفيديو حتى التالي. هاد الرساله، هاد الفيديو هذا وهاد الرسالة هذه كنصيفطها لصاحب الجلاله محمد السادس نصره الله، وانا عارفه مسكين عنده بزاف الملفات وبزاف المشاغل وما يقدرش يقرا اي ملف ديال واحد. انا كنتمنى من سيدي ربي يطيح في هذا الفيديو هذا ويقراه. انا غادي نفهمكم علاش. انا كما قلت لكم دي واحد 3 4 jours درت واحد الفيديو وما وصلني حتى شي حاجة. دابا وليت ندير فيديو واحد اخر باش نعرف راسي شنو ندير، لان ما عرفتش راسي شنو ندير. تالف الديوانه والمحكمة ديال تطوان، هادو بجوجهم داروني ما بيناتهم ولعبوا بيا كيما بغاو، حقروني، داو لي طوموبيل ديالي، ما هضرتش، قلت حنا مولفين بالحقره معليش خليها الله في سبيل الله. فهاد الايام هادي دازت حكم عليا القضية 305 المليون. كاين شي ناس كيسمعوا 305 مليون كيقول 305 المليون ما يمكنش، اس الشريف يمكن 305 المليون. انا عطيتك رقم البطاقة ديالي CD 28 17 49 وسميتي محمد امين العماري. سير للمحكمة ديال تطوان وخذ ال dossier وشوفوا بعينيك. ولا قريتي ال dossier مزيان تمعنتي فيه بزاف د المرات، ماشي تقراه بحال اللي كتقرا القراءة وتخرج وتحطو ما تفهم والو، قراه ولي تمعن فيه. اول حاجة كاين البوليس الكلاب، كتبوا اللي بغاو وسناو اللي بغاو. ثاني حاجة القاضي دار فيا اللي بغا. ثالث حاجة الديوانه صفات لي دمي، دات لي الطوموبيل والقاضي كتسمي 305 مليون. كنت داير جوج المحاميين، واحد وقفتو في النص لان ما عجبنيش الدفاع ديالو، وواحد خليته. هذاك الواحد اللي خليته في التالي سمح فيا ومشى. مالك يا استاذ؟ قالك لا انا ما نقدرش ندخل في هذه القضية هذه، لا سمح لي سير شوف شي واحد اخر، وهذا مخلص ناضي، هذا خلصتو كلشي. المهم الله يرحمكم الوالدين، اللي كيشوف هذا الفيديو هذا ياخذ بعين الاعتبار وما تاخذوش بين قوسين وتخليها كطالع في السماء. هذا راه dossier اللي مقيوسه فيها عائلة، اللي هي انا وبنتي ومرتي، وكاين بزاف بحالي، ماشي غير انا، كاين بزاف ديال المهاجرين اللي في فرنسا بحالي، كاين ملايين منهم اللي وقع لهم تما المشاكل وسادين فمهم وما قادرينش يهضروا. راه حنا ولاد الشعب كاملين، وتا واحد ما يقدر يخلينا يمنعنا ما ندخلوش للمغرب. ما كاين غير الله الوطن الملك والوالدين ديالنا. الشعب فيه، سمعوا باش تعرفوا مزيان، لان كاين شي ناس كيتفرجوا في فيديو يسحبوا راهم كيتفرجوا في السكيتش. راه كاين الخضار وكاين البناي وكاين الصباغ وكاين الزبال وكل ما جاور من الشعب، وعاد كيجيو رؤوس الكبار زي بن كيران، بحال سيدهم شباط، بحال الشقر، بحال هاد الرؤوس الكبار اللي شادين الحكومة. من الشعب الحقيقي راه كاملين حنا شعب واحد، كنقولوا الله الوطن الملك كاملين، ما كاينش شي واحد ما يقولهاش، فهمتوني؟ لو بغيت نصيفط لهادوك اللي شادين الحكومة، راه والله الشرفة نهار اللي وقع شي مشكل كبير والله الشرفة ما تفاكوا منه بالله العظيم. دابا كنهضر معكم انا كمغربي ولد بلادي ومهاجر في فرنسا وخدام على راسي وعندي عائلة، عندي بنيته صغيرة في عمرها 4 شهور. دابا شنو زعما هاد البنيته هادي مسكينه، شنو ما عندهاش حق تدخل تشوف والديها، تدخل تشوف جداتها وجداها؟ ها شنو زعما الحقره هادي؟ حقرتونا حنا، حقرتو والدينا، شنو تا ولادنا تحقروهم؟ المهم ماشي علينا في ال système وصافي. شنو دابا هادي مسكينه، شنو ذنب هادي ما تدخلش للمغرب؟ شنو كيسحابكم؟ راه حنا كنجيو لهنا كنخدموا على راسنا، كنجمعوا شوية الفلوس، كنهبطوا نشوفوا والدينا. شنو سحابكم؟ راه حنا عندنا الماكينات هنا كنجبدوا الاورو. والله ينعش باباكم الكلب وعاش الملك، والله العظيم لا عاش الملك، ماشي غير 100 مرة، من هنا حتى للمغرب عاش الملك. وشو باش نقول لكم واحد الحاجة، شتي الكره الارضية كاملة تعطيوها لي ما نبدلهاش ببلادي، والله ما نبدلها ببلادي، مغربي. وكانت عندي la carte nationale française، اقسم لك بالله تنقطع حداكم دابا وتشوفوها، mais ما عنديش طاحت لي. عاش الملك الناس، الله يرحم الوالدين. الملفات ديال الناس الرجاليه خدموا عليهم وقراوهم وشوفوا شنو واقع. راه كاين اللي مظلوم وكاين اللي ما مظلومش، واللي مظلوم مو عليه بالقانون، اللي ما مظلومش هو بالقانون. ما كاينش زعما راه باك خويا ولد عمك صاحبي. الله يرحم الوالدين، ديروا عقلكم وعاونونا. ما يسحبكمش حنا كنجيو نخدموا ونحرثوا على راسنا باش نهبطوا في الصيف نجلسوا مع والدينا وانتم تشدونا تما تحيدونا الدم ديالنا. اجي لامك اللي هنا تخدم هنا، تفيق مع 5 الصباح وتمشي وترجع حتى 9 الليل. طاح كي القرد حدا مرتك، ما تقدرش تتعشى معاها. مع راسك في المغرب كتصبح فيق حتى 10، كاين الوزير، كتفطر وكتخرج الدور وترجع تتغدى حدا والديك وحدا احبابك وعائلتك، وانت داير مع راسك والفلوس داخله. الله يقلل حياكم. ما كنهضرش على كل شيء، كنهضر على الناس اللي عارفين راسهم. اخدموا على راسكم وعاونوا ولاد الشعب، ماشي حطوكم في واحد المرتبات ديال الاطر باش تطلعوا تجلسوا وتبقاو غير اللي جاب طوموبيل زوينة تحيدوها له، واللي هذا مشكل نحكموا عليه ب 305 المليون. راه عيب هادشي اش ترفع، والله الا عيب. وانا كنحط des points d'interrogation، واش الملك في خبارو هادشي؟ واش الملك باغي هادشي؟ لا، محال واش يكون باغي سيدنا هادشي. نتوما كاملين كلاب، وما كنهضرش على كلشي، كاملين اللي عارفين راسهم. الديوانه رقم واحد، السي المهدي النهار اللي وقع لي مشكل، المهدي ديال الديوانه ما غاديش نذكر الكنية ديالو نذكر السمية، طلب لي 10 المليون باش يعطيني الطوموبيل ديالي وما داهاش، انا ما غاديش نعطيها له لان ما داير حتى شي حاجة. اقسم لك بالله العظيم راس هاد البنيته هذه الصغيرة اللي رزيني فيها ما داير شي حاجة، بالله العظيم. واللي بغى يتيقني يتيقني، واللي ما بغاش يتيقني الله ياخذ فيه الحق، فهمتوني؟ المهم عاش الملك، وكنتمنى هذا الفيديو ديال يوصل لكل شيء، وبارطاجيو. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، راه كاين الملايين بحالي. لما هضرتوش نتوما ولاد الشعب ديالي وهضرت انا عليكم، راه ما كاينش اللي غادي يسمعنا، فهمتوني؟ الله يرحم لكم الوالدين. السلام عليكم، وبارطاجيو. السلام عليكم.